Donc نكملوا في ال operators ديالنا، يعني في ال condition if. ودابا غادي نشوفوا واحد ال topic اللي هو مهم حتى هو مع les conditions، كيجي مع les conditions، اللي هو logical operator. Donc we will jump into it right now. Donc ال opérateur logique سهل، يعني بحال قلت، بحال كي كنت يعني كيكون عندي جوج ديال les conditions. Donc في الفيديو اللي قبل شفنا بلي كيكون عندي condition واحده، يعني soit ال climat، soit الصهد، soit البرد. Donc دابا نفترضوا ناخذ واحد ال case scénario ديال واحد l'étudiant. Étudiant باش كنعرفوا باش انه ينجح، يعني باش يدوز ليا من العام اللي هو كيقرا فيه العام الجاي، خاصو يكون نجح في بزاف المواد، يعني يكون نجح في الفرنسي، ينجح في ال physique، ينجح في العربيه. Donc حنا ناخذ واحد case اللي هو simple. Donc نفترضوا انه عنده غير ال maths، ياك؟ نقولوا انه نجح في ال maths ونجح، ونديروا ليه الفرنسي مثلا، حتى الفرنسي نقولوا انه الفرنسي حتى هو نجح فيها. Donc انا باش خاصني ندير واحد ال condition اللي كنجي vérifier هم بجوج باش نقول انه واش هاد l'étudiant نجح ولا لا. Donc كندير if، يعني ينجح في ال maths، يعني خاص يكون نجح في ال maths، يعني ال maths يكون vrai، وحتى الفرنسي حتى هو يكون vrai. يعني هاد حتى كنديرها كنتسمى واحد ال opérateur كيتسمى ال and، وكندير français deux points. Donc هنايا عوض ما يتشيكي لي غير ال maths، ليا بجوج، يعني هاد الفرنسي خاص يكون صحيح et ال maths خاص يكون صحيح. يعني هذه هي هو ال and، يعني بجوجهم يكونوا true. يعني الا كان غير واحد فيهم false ما غاديش ينجح. Donc هنايا كن afficher، كنقول لي print l'étudiant نجح مثلا، نجح مزيان. Donc هنايا puisque انهم بجوجهم true true، donc لا exécuter هاد الكود هذا، donc هو غي afficher ليا l'étudiant راه نجح مزيان. Donc نفترضوا ان واحد فيهم false، نفترضوا انه نجح في ال maths ولكن سقط في français. فدابا فاش غادي ن afficher راه ما غي afficher ليا والو. Donc الا بغيتو afficher ليا شي حاجه، donc غادي ندير ال else block ونقول لي print étudiant راه سقط، étudiant سقط باب. Donc ن afficher دابا، هو غي afficher ليا بلي ان l'étudiant سقط. علاش؟ حقا دابا في هاد les blocs if وال else وال elif، بحال كيف ما شفنا في الفيديو اللي قبل، كيت exécuter ليا واحد فيهم، يعني ما يمكنش يت exécuter و كاملين. Soit غيت exécuter لك ال if، soit ال elif، soit ال else، يعني اللي صحيح فيهم، يعني اول condition كيلقاها صحيحه كي exécuter داك ال bloc وكيخرج. Donc دابا هنا قلنا، donc نفترضوا انايا بهاد l'étudiant ديالي بغيتو انا غنجحو الا نجح ليا غير في مادة واحده، يعني soit نجح ليا في ال maths، soit نجح ليا في الفرونسي. Donc باش انا ننجحو العام الجاي خاصو ينجح ليا غير في ال maths ولا في الفرونسي، يعني ماشي بالضرورة ننجح فيهم بجوج. بحال هاد le cas ديالنا، ها هو نجح في ال maths ولكن راه سقط في الفرونسي، ولكن انا غادي ننجحو لان المدرسة ديالي انا كناخذ ال critère ديال انه ينجح غير في المدرسه، ينجح غير في مادة واحده. Donc هنا بهاد ال opération كنقول or، هي ou، يعني يا اما يكون نجح ليا في ال maths يا اما يكون نجح ليا في الفرونسي. Donc فاش غادي نعاود exécuter هاد الكود هذا ديالي، donc غيطلع ليا ان l'étudiant نجح. علاش؟ لانه déjà نجح في ال maths. Donc باش ن vérifier نرد هذا false، نرد هذا false ونرد الفرونسي true. Donc نعاود ن vérifier هنايا، ها هو مازال étudiant ناجح، مازال كيقول لي بلي étudiant راه نجح. ولكن الا سقط فيهم بجوج، يعني سقط في ال maths والفرونسي، دابا غي afficher ليا l'étudiant سقط. علاش؟ لانه سقط فيهم بجوج. انا هاد ال or كتقول لي واحد فيهم خاص يكون صحيح، يعني واحد من هاد les conditions خاص يكون صحيح. Donc دابا شفنا ال and، شفنا ال or، شفنا، نزيد لكم واحد opérateur اللي هو ال not. Donc نفترضوا هنايا غادي نزيد واحد ال variable نسميه السلوك، السلوك، voilà. Donc السلوك false. Donc هاد السلوك هو ديك السيره، السلوك، حسن السيرة الذاتيه، زعما واش كان هاد l'étudiant واش كان كيما كان كيجي. Donc نفترضوا ان هاد السلوك mauvais سلوك ولا سلوك خايب، يعني نسميه هنا السلوك خايب false. Donc السلوك خايب الا كان صحيح، يعني شنو معنيتو السلوك خايب الا كان صحيح؟ معنيتو ان داك l'étudiant راه كان كيما، معنيتو ان داك l'étudiant راه كان ماشي un good element، فهمتي؟ كان انه كيما كان انه كيدير الشغب ديما محيح، فهمتي؟ Donc هنايا هاد ال vérification، باش انا ن vérifier هاد السلوك واش خايب، كنخدم بال opérateur not. مثلا دابا غادي ندير هنايا and not سلوك خايب. انا نشرحها لكم مزيان، سلوك خايب. Donc هنايا هاد ال not سلوك خايب، ال not هي بحال الا كان true كتردو false، ولا كان false كتردو true. يعني هنايا السلوك خايب هو خاصو يكون false، ولكن باش ندخلو انا في ال and خاصني نزيد ليه هاد ال not هادي بانه كي vérifier ليا هذا true وهنايا هذا غادي يكون true. يعني ال not سلوك خايب غادي تكون كاملة true. Donc انا غادي نفهموها ب l'exemple. Donc فاش غادي ن exécuter دابا، غادي vérifier ليا بال maths وغي vérifier ليا بالسلوك. Donc نرد ال maths انه راه true، donc راه نجح ليا في ال maths. السلوك خايب عنده مزيان، يعني عنده لا، يعني عنده false، يعني ما عندوش سلوك خايب. Donc انا فاش غادي ن afficher غيقول لي l'étudiant نجح. Donc نفترضوا ان هنايا فلا درت السلوك خايب درتو true، يعني عنده السلوك خايب، يعني راه ما كانش كيجي. فاش غادي ن afficher غيقول لي l'étudiant سقط. ولكن دابا هنايا الا ما زدتش ال not، يعني راه ما غيشدش وغيعكسها ليا. فهمتوا الفكره؟ Donc السلوك خايب خاصو يكون false، وباش كنشدو انايا كندير ليه هاد ال not، يعني كي checker ليا الا كان false وكردو ليا true. Donc هادشي مازال غادي نعاودو نخدموه ب les exercices. Donc نعطيكم دابا واحد l'exercice. نفترضو عندي واحد بنكه، ياك؟ عندي واحد ال compte في البنكه، يعني باش نرجعو نكملو l'application ديالنا ديال البنكه، لان حنا هاد ال programme ولا هاد ال formation حنا غاديين عليها باش اننا ن réaliser واحد l'application ديال البنكه. Donc كل مرة غنتعلموا حاجة جديده، غنحاولوا نمشيو نرجعو ديك l'application ديال البنكه ونزيدو فيها شي حاجه. Donc نفترضوا دابا ديك l'application ديال البنكه ديالنا بغينا نعطيو كريدي، ياك؟ بغينا نجي انت عندنا البنكه، بغيتي demander تي crédit. Donc شنو خاصنا ن vérifier و؟ خاصنا ن vérifier و ان اصلا نتايا عندك الفلوس في ال compte، يعني عندك واحد الفلوس اللي capable باش اننا حنا نعطيو كريدي مزيان. يعني عندك واحد 100,000 درهم، انت مثلا م demander 100 مليون، خاص تكون عندك au moins واحد 10 مليون، فهمتي؟ باش اننا نقدروا اننا نعطيك crédit. Donc كتحاولوا ديروا ليا واحد l'application اللي كت vérifier ليا وهذاك اللي غادي نعطيه كريدي واش هو عنده الفلوس déjà في ال compte ولا لا. يعني الا كان عنده الفلوس في ال compte true، انا نقول ليه هكا كريدي، ولا ما كانش عنده الفلوس في ال compte انا ما غاديش نعطيه crédit. Donc حاولوا ديروا هاد l'application ونشوفكم في الفيديو الجاي.